يلا. شو بك عنا ضيوف؟ لك بعرف انه عندنا ضيوف، مشان هيك انا جاي. يا مو. نعم يا مو. السلام عليكم. وعليكم السلام. ابو جودة اخذ ابي على الكراكون. يوه، ليش ياخذوه؟ شو بيعرفني؟ انسه جولي، مو حضرتك محامية؟ فهمينا من ابو جودة ليش اخذوه؟ والله اذا اخذوا ظلما وبهتانا والله لا اشتكي عليه على الداخلية. طول بالك، امشي معي. تفضلي تفضلي. ابو عصام ما في مجال، بلاغ اجا. انا ما فيني الا بدي حقي دق فيه. تفضلي تفضلي. وين معلمة؟ تفضلي معي المحامية جولي، تفضلي. اهلا وسهلا، تفضلي. اهلا وسهلا. أنا جولي حاجي، محامية عن السيد شوكت. اهلا وسهلا. خير؟ ليش مألقي القبض على السيد شوكت؟ والله يا خانم في بلاغ من صهره سمعه، قال السيد ابو عصام ما عم بيخلي بنته تروح على بيتها. ايوه، وانت صدقته للسيد سمعه؟ لحظة شوي خالتي، يعني انت محتجز ابو عصام مشان البلاغ ما هيك؟ تمام يا خانم، مشان البلاغ. طيب انت استدعيت السيدة دلال وسمعت افادتها وتأكدت انه هذا الشيء صحيح؟ ولا هاد كركون اللي خلفك؟ عفوا، لو سمحت يا خانم، استاذة اذا بتريدي، نحن مو من عوايدنا نستدعي النسوان لهون على الكركون. ما بتستدعي النسوان على عيني وراسي، بس كمان مو بحجتهم انك انت عم تحبس الناس عمال على بطال. والله يا استاذة، ايش كان ابو عصام ولا ابنه عصام بيقبلوا بنتهم تيجي على الكركون، انا ما عندي مانع. شو هالحكي هاد؟ القانون بده يمشي وبده يمشي على الكل، وبدك تطالع السيد شوكت، والا بدي اقدم بلاغ للامن العام، وانا بكل الاحوال بدي اقدم بلاغ اذا طالعته ولا ما طالعته، لشوف شو اخرتها معك. يا القانون يا انت، فهمت لما لا؟ طولي بالك يا خانو. ابو عصام ان شاء الله احكي لك كلمة، يعني انا صراحة يعني كنت بدي امشي الموضوع وكنت عم تيني التحقيق، بس تلحالي فوت بيناتهم، يعني اهل نحن حبايب. انا هذا الحكي ما بيهمني، انا بيهمني القانون يتنفذ، وبالقانون انت ما لك شيء على السيد ابو عصام. تفضل ابو عصام، انت حر فينك تروح، تفضل احجزه، تفضل اذا كنت شاطر. ابو عصام ان شاء الله احكي لك كلمة مع الخانم، ما بدها تبلينا. تفضل ابو عصام، يا القانون يا انت. شو ابو جودات؟ شلون شفت لي الست جولي المحامية؟ ابو شوكات ان شاء الله احكي لك كلمة معها، ما بدها تخرب لنا بيتنا. لا حاجة، تخنت كتير، عالطالعة بدك تاكل وبالنازلة بدك تاكل مثل المنشار، اي والله لتخرب بيتك والله. ها؟ انا بفرجيك. بالسلامة عصام. يخرب بيتك من حالك ولي على المصيبة. روق ابو جودة، روق روق، ايش بدك تسوي؟ هي حرمة قوية والله بتبهدلك. تمسح فيك الأرض، تنقلك من هون، تطيرك من الأربع مخافر. لك خلص، طب لك خلصتي أنت كمان، ليه ما خلتي؟